الرحمن الرحيم. على بركة الله غنبداو حصة أخرى من ArcGIS برو، وغادي نشوفو في هاد الحصة كيفاش نديجيتاليزيو ولا نيميريزيو سور فون ديماجري دونك دي كوش دو فورم اللي غنستعملو مثلا لي بيريمتر دو ربازمون اللي هما دي بوليغون. من بعد غنستعملو مثلا لي بيست اللي هما لي لين. من بعد غادي ندوزو لي ميزون اللي هما دي بوان. هادو هما لي تروا تيب ديال لي كوش دو فورم. على بركة الله غادي نبداو. من بعد ما غنفتحو ArcGIS برو غادي نمشي ريزيت، نمشيو للكاتالوج، نافيشيو كاتالوج هاد لوبسيون، ونمشيو لجيو داتابايز، ونمشيو لماي بروجي، البروجي اللي حنا خدامين فيه، ونكرييو نيو فيوتشر كلاس. نيو فيوتشر كلاس هي اللي غنعطيوها الاسم. اول حاجه غنبداو بيريمتر. هنا غنديجيتاليزيو لي بيريمتر، دونك غنبداو غنكتبو بيريمتر. دونك هاد لاكاج الاولى خصنا نكتبو لو نون يكون مقاد سولون لي نورم. و اليا اون بو مثلا écrire ce qu'on veut, périmètre de boisement, de régénération, etc. Ou la parcelle faisant l'objet de sylviculture, ou etc. Donc l'essentiel, le nom هو اللي مهم. لو نون ديال لي بوليغون اللي غادي نرسمو. ما غاديش نرسمو غير واحد، غادي نرسمو بليزيور بوليغون، يعني بليزيور بيريمتر. هنا غنختارو واش من بوليغون ولا لين ولا بون. من بعد كندوزو اللي مهم بزاف، هادو لي شون نقدرو من بعد نضيفوهم في لا طابل داتريبيسيون اللي كتكون متعلقة بهذاك. واللي مهم بزاف هو سيستم دو كوردوني دو بروجيكسيون، اللي غالبا كنمشيو للكوردوني سيستم دو برودكسيون بروجتي، وكنمشيو لغري ناسيونال، وكنمشيو لنور ماروك كنختاروه، اللي كيبقى معانا طول هاد العملية ديال الديجيتاليزاسيون. نور ماروك كنختاروه، وكيبقى معنا على طول العملية. الفوا اختاريناه كنديرو فينيش. يعني انتهينا من العمل ديال الاسم ديال لاكوش، وجدناها باش تستقبل لا نيميريزاسيون اللي غنديرو دابا، ولا لا ديجيتاليزاسيون، كل واحد كيفاش كيسميها. ليسونسيال هو حنا يعني كنديجيتاليزيو من بيرو بلا ما نحتاجو نديبلاصاو التيران. الا كانوا ليميت باينين مزيان والحدود باينين مزيان، يعني نقدر نحتاجو هاد المعلومة أجل مثلا نحسبو المساحة، من أجل التعرف على هاد لي بارسيل. دونك هنا كنمشيو لإيديت، كنديرو كرييت، كنمشيو لاكوش اللي عندنا اللي حنا باغيين نديجيتاليزيو، كنختارو هاد البوليغون. من بعد كنبداو نديجيتاليزيو نقطة بنقطة بنقطة، كنسدو لو بوليغون. ملي كنكملو كنديرو فينيش. دونك ملي كيكون عندنا بيريمتر واحد اللي باغي نشدو كنديرو فينيش كامل لو بيريمتر. إلا كان عندنا بيريمتر اللي كيتكون من مجموعة ديال لي زيرو، ولا لو بارسيل اللي كيتكونو من مجموعة ديال لي زيرو، كنديرو فينيش بارت ابري شاك بارتي ولا شاك لون. واللولو الاخر هو اللي كنديرو فيه فينيش، باش كنسماو اننا كملنا هذاك البيريمتر اللي فيه بليزيور. دونك الا كان بيريمتر واحد راه كنديرو فينيش. كان بيريمتر كومبوزي فيه بزاف ديال القطع، فكنديرو فينيش بارت في الاول وفي الثاني وفي الثالث الى اخره، حتى الاخر هو اللي كنديرو فينيش كنتساليو. غنبين لكم من بعد. دابا كنديجيتاليزي غير في لي بوليغون كاملين. من بعد غنبين لكم كيفاش
غادي نديجيتاليزي لوبلو. العملية بسيطة. هنا غنبين لكم دابا من كيفاش ديجيتاليزيو لوبلو. مثلا هذا بيريمتر فيه بليزيور لو، دونك غادي نحاولو اننا ناخدو اللو الاول وكنديرو فينيش بارت، وكنزيدو اللو الثاني كنديرو فينيش بارت، وكنمشيو للو الثالث والاخير كنديرو فينيش. هذا ما قبل الاخير، في الاخير هو اللي غادي نديرو فينيش. صافي ما نبقاوش نديجيتاليزيو، يعني ما نبقاوش نديجيتاليزيو هذاك البيريمتر اللي كيتكون مجموعة ديالو. انا كنعطيكم غير امثله، يعني تقدروا تستعملوا الديجيتاليزاسيون في اي دومين. ديجيتاليزيو لي جاردان وسط المدينه، ديجيتاليزيو لي بارك، ديجيتاليزيو. المهم لا ديجيتاليزاسيون راهي تسير عندها استعمالات متعدده. ملي كنساليو ضروري بغيت كنديرو سيف. حنا راه مازال في ايدات، ضروري كنديرو سيف، وعاد كنفتحو لا طابل داتريبيسيون باش نشوفو شنو عطانا. هنا كيعطيك المساحة وكيعطيك المحيط اوتوماتيكمون كيحسبو. انا من بعد كنشدو لا طابل داتريبي وكنرجعو باش نمشيو عاوتاني نمشيو نديجيتاليزيو كوش دو فورم اخرى. هذا لا كوش دو فورم اللي غنختارو دابا هي ديال، غنختارو كوش دو فورم بيست، يعني لين. يعني تقدر تستعمل في المدن من اجل ديجيتاليزاسيون ديال الشوارع ديال الازقه اكسيتيرا. هنا دائما كنرجعوا للكاتالوج باش نقدروا نشوفوا، نمشيو للداتا بيز ديالنا ونمشيو للبروجي ماي بروجيكت ونمشيو باش نكريو واحد نيو فيتشر كلاس. والنيم اللي غنعطيوها دابا هو بيست. غادي نكتبو لتحت في اليا اللي بغينا بيست فوريسيير اونتروتينير، ونكتبو اللي بغينا في اليا. المهم لاين ضروري خصك تختار لاين، ضروري نبريسيزيو ليه بانه لاين ماشي بوليغون وماشي لان بار ديفو كيعطيك بوليغون. ردوا البال ونفيريفيو لا بروجيكسيون واش باقا هي هذيك ولا تغيرت. ملي كتكريا كتبان اوتوماتيكمون، يعني ما نحتاجوش نزيدوها، اوتوماتيكمون كتبان. كنمشيو لايديت كناخدو هذاك لوتي ديال نيميريزاسيون، كناخدو اننا غنديرو بيست وكنبقاو نديجيتاليزيو، ويمكن لينا نبقاو على حساب الشكل ديال لا بيست. هنا كاين ان فيراج كاين هنايا، دونك كنمشيو مع لا فورم ديال لا بيست. دونك هادي كتسهل لينا المأمورية ديال الديجيتاليزاسيون ونربحو الوقت بلا ما نديبلاصيو للتيران ونضيعو الوقت والجهد والإمكانيات. ديجيتاليزيو ويمكن لينا نديجيتاليزيو عاوتاني لا ميم شوز. تكون عندنا كاينة دي بيست اللي كيكونو مثلا بليزيور ترونسون، يمكن ديجيتاليزيو لي ترونسون ولكن نديرو فينيش بارت. شاك ترونسون ابخي شاك ترونسون نديرو فينيش بارت. الا كنا غنديجيتاليزيو لا بيست كاملة، راه من الديبي حتى لافان ديالها راه كنديرو فينيش. نتوما دابا فهمتو لو سيستيم. دونك on digitalise, on émire le maximum de pistes qu'on veut, on pratique, on fait de la pratique, on pratique هاد l'exercice très important. C'est la base de la numérisation, la digitalisation بصفة عامة. C'est la base ديال la cartographie. يعني كاين استعمالات متعددة ديال هاد النيميريزاسيون لا تحصى، يعني هي لا باز. دونك هنا غير باش كنزوم ان ولا نزوم اوت باش ملي كنبغي نرجع ليطا نورمال كنكليكي على هاد البوطون باش ما يبقاوش كيبانوا ليا دوك لي زوتي ديال الديسان، ونفتحوا لا طابل ديتريبيسيون ونشوفوا شنو كتعطينا، ونشوفوا لا طابل ديتريبيسيون شنو كتعطينا غالبا بالنسبه لي بيست لا لونغور. من بعد نقدروا نحسبوا
كوردوني ديبار، كوردوني اريفي، كوردوني اكس ديبار، كوردوني ايكغيك داريفي. دونك هادوك يمكن لينا نحسبوهم ا تو مومون. دونك منساوش نديرو سيف، منساوش اونجيستريو لاكوش. ما اونجيستريناش ما نلقاوهاش، ما غاتجيش. دونك دابا غندوزو لي بوان، كوش دو فورم بوان. نختارو غنقولو مثلا غنديجيتاليزيو دي ميزون ديال لي فيلاجوا اللي كاينين كي سو تروف ا كوتي مثلا في لا فوغي ولا شي حاجه. دونك لا ميم شوز خصنا نرجعو نشوفو فيو، نديرو فيو نديرو ريزيت باش نرجعو باش يبان لينا كاتالوج. يعني في الكاتالوج باش نمشيو عاوتاني للداتابيز ديالنا، نمشيو لماي بروجيكت اللي كنخدمو فيه، وتما نخلقو نديرو نيو فيوتشر كلاس، يعني كوش جديدة اللي غتستقبل لينا لا كوش دو فورم اللي قلنا لي ميزون اللي هي سو فورم دو بوان. هنا غادي نديرو فيريفيو لي كوردوني، والمهم بزاف هو هادوك لي بوان بريسيزيولو بان يساجي دو بوان باش هو يبو ريكونيتر فاسيلمون ان يساجي دو بوان. في لا نيميريزاسيون غتسهل علينا العملية. نعاودو تاني نسيليكسيونيو هاديك لو بوان. دونك لا كوش راه اللي كنكريو كتزاد اوتوماتيكمون. انا كنظن هادو من بين لي نوفوتي ديال هاد اركجيس. هذا هو، هادي هي لاكوش. دابا غنبداو نديجيت اون فوا كيبان لينا هاداك هاد لي زوتي ديال النيميريزاسيون، كنعرفو بان حنا خدامين كنيميريزيو. كنبداو هاد الاولى، هاد الثانية، الثالثة، كنبداو نيميريزيو فوق لي ميزون. نختارو لي ميزون اللي بغينا، دي بوان. لي بوان يقدرو يكونو دي زاربر، يقدرو يكونو لي بوطو إلكتريك في المدينة، يقدرو يكونو المهم اون ديفيرسيتي ديال ليزاج ديال هاد النيميريزاسيون. دونك منساوش نديرو سيف توجور، سينو غنكونو لاكوش ديالنا متشتجلش. ولا طابل داتريبي ديال هاد سميتو يمكن لينا نشوفو لا طابل داتريبي كيفاش كتكون ديال هاد لي بوان. من بعد يمكن لينا نكالكيليو اوتوماتيكمون لي كوردوني ديالهم اكس يكغيك. دونك هكذا كنكونو تمينا العملية ديال نيميريزاسيون ديال لي كوش ديالنا. انا دابا غادي نديزاكتيفيو هاد لاكوش ديال ليماجري وورد ايماجري باش نشوفو شنو هو الناتج ديال العمل ديالنا. نديزاكتيفيوها ولا نديرو لها ريموف، يعني نحذفوها كاع كاريمون باش نشوفو شنو ديجيتاليزينا، نتأكدو اننا حنا عندنا كاع لي كوش اللي ديجيتاليزينا، لي بيريمتر ولا لي بوليغون، لي بيست اللي هما لي لين، اي لي بوان اللي هما لي ميزون. هنا يمكن لينا نزيدو دوط موديفيو لا كوش دو ليماج ولا البايز ميد، بيز ماب، يعني ليماج اللي كتكون لينا في الخلفية. يعني نقدرو نختارو ايماجري، نقدرو نختارو هاد الكري.